يا عم بعرف ألف في البيت، وجايب نفسه كبير. محلات اسكندرية حبيبي يا الله حلوة فين؟ هو هو حلوة ده. لا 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 اصلا ده ده صح؟ ده عايز يشتري ده، ده هيخش جوه يشتري دلوقتي وقاعد يتفرج. خد يا حنا بقى ايه؟ ده فرمانه ده ايه؟ انت جيم ده تمام جيم ده اتكلم فين؟ ايه بيتكلم على الحزام؟ طب كل حاجة واتكلم في الحزام. واحنا فين؟ ايه؟ احمد؟ النهارده واقفه وبكره بعيد وكله هيعيد. عصام جوه لابس الزعبوط وعايزنا نخش له ورا ولا حبر محل مش عارف ايه في ميامي. بقيتي Ta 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 ta.